السلام عليكم. La tarte bourdaloue هي الوصفة اللي غنشارك معكم ان شاء الله في هذا ال reel. اول حاجة كنبداو بها هي البعويد ديالنا اللي كنقشروه، كنقطعوا على جوج، كنديروا في الماء والسكر والمنسمات اللي غتلقاوهم تحت la vidéo مكتوبين. كنمروا la pâte اللي فيها كنخدموا الزبدة مع السكر قبطه ديال الملح مزيان، كنزيدوا عليهم البيض، من بعد كنزيدوا عليهم الدقيق وكنجمعوا la pâte ديالنا، كنسرحوها نيشان، كنحطوها في الثلاجة. من بعد كنجيو هنايا كنخلطوا كاع العناصر ديال la crème ديالنا كلهم مع بعضياتهم، اما في le robot اولا بالطراب اليدوي. كنمروا كنجبدوا la pâte ديالنا من الثلاجة، ومن بعد كنسرحوها، كنديروها في le moule ديالنا، كنديروا عليها la crème وكنديروا عليها بالنسبة les pépites chocolat اختياريين، كنديروا البعويد ديالنا اللي كنكونوا صفيناه وقطعناه، غير كنشرحوه، والجوانب كنديروا ليهم اللوز effilé، وكنديروها في الفران ديالنا اللي كيكون مسخن على 180 درجه. بالنسبة للطريقة ديال الطهي غتلقاوها لتحت.